السلام عليكم. كنتمنى تكونوا بخير وكاملين بكم على خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم جبت لكم واحد الخديمة اللي هي مبدلة شويش. جبت لكم الطرزة ومنبتة بالحجيرات. غنوريكم الطريقة ديال الطرز، كيفاش تطرزوها بيدكم وكيفاش تقدروا تعمروها بالحجيرات. بالنسبة لهذا الموديل كيجي في الجليليبات وكيجي حتى في القفيطنات. بقاو معايا حتى لاخر الفيديو مع الشرح الكامل ومشاهدة ممتعة. كيف كتشوفوا بالنسبة للطرز غنطرزوها بهذا الخيط هادو اللي كيتباعوا، كنظن كيتباع ب4 دراهم، وغنشوفوا الطريقة كيفاش كيتخدم. بالنسبة للطريزة هاد الطريقة ديالها كيفاش كتخدم، كنعملوا الخيط غليظ، ما كنعملوش الخيط رقيق باش كتجينا الزواقة عامرة. بالحق اللي بغى يعمل طرز خفيف يقدر يقسم هذا الخيط على جوج. بالنسبة لهذا الخيط هذا خاص ديال الطرز، بالحق تقدروا ما تخدموش به وتقدروا تخدموا بالحرير اللي هي لقية كتقولوا لها القصبة نتوما ديال الحرير. تقدروا تبرموه وتخدموا به، ما كاين حتى شي مشكله. غير شنو بالنسبه للمبتدئين دائما ننصحهم بهذا الخيط هذا. علاش؟ حيت هذا كيجيب الطرز مزيون وكيجيب الطرز يعني ما كيبقاش يتخبل لك في يديك، وكتجي طريزه مزيونه. بالنسبه للطريقه كيف كتشوفوا كنضربوا من تحت للفوق وكندوروا الخيط على اليبره بهذا الشكل هذا، ودائما من تحت كندحسو ومن الفوق كنزيدو واحد شتيتو باش كتجينا الدورة كاملة بحال على هاد الشكل هذا. وانا خدمت معكم هاد الورقة كاملة وما بغيتش نزرب الفيديو باش حتى المبتدئين يفهموا هاد الخديمة بالتفاصيل كيفاش مخدومة. وحاجة اخرى اللي بغيت نقول لكم بالنسبة للمبتدئين اللي مثلا ما عندهمش باش يمشيو ويشريو هاد الخيط، وبطبيعة الحال غيقول لك يمشي ويشريو وما نعرفوش يعرفوه ولا ما يعرفوش. بامكانكم تشبروا غير الخيط ديال 2 دراهم داك العادي اللي كنخدموا به التنبات، هذاك تقدروا تشبروه وتضوبلوه على 6 او على 10 وتخدموا به، ما كاين حتى شي مشكل بالمره. حتى طلقوا يدكم مزيان عاد داك الساعه انتقلوا للحرير اذا بغيتو تخدموا بالحرير. علاش غالبا بعد النوبات كنخدموا بالحرير؟ حيتاش بعض المرات تقدر تجيك شي جلابه ولا شي قفطان ولا شي حاجه وتبغي تطرزو وما تجبرش مره مثلا اللون ديالو في الخيط. اذا هنايا شنو غنعملو؟ ضروري ما غنشريو الحرير وغنخدموا به. اولا بعض المرات كتجبر العكس، كتجبر الخيط اللون ديالو وما تجبرش في الحرير، لذلك كاين البديل اللي هو الخيط. انا جبت لكم اليوم هاد الطريزه هذه اللي وريتها لكم، وفي نفس الوقت ندخل لكم معها الحجيرات باش حيت كيف كتلاحظوا هاد العام راه خرج التنبات وخرج حتى الطرز. يعني حتى الطرز خرج بالكثره وحتى التنبات كاين بطبيعه الحال بحال دائما. بالحق كاين شحال من وحده مثلا كتكون في الدار اولا مثلا ما عندهاش باستطاعه ديالها انها تدفع لشي طرازه ديال الماكينه ولا شي طرازه ديال اليد، علاش لا ما تخدمش الجلابه ديالها بيدها اولا قفطان ديالها بيدها وعلى خاطره بشويش حتى توجد. اذا بغيتو نزيد نشارك معكم هذه الطريقه ديال الطرز اولا الطرز الرباطي ديال اليد وجميع الانواع ديال الطرز ديال اليد نشاركها معكم. بالحق زعما صراحه يعني كنصح اي وحده انها الطرز ديال اليد من احسن، يا تخدموا بثمن معوض يا ما تخدموش تخدم غير راسها وللناس اللي عندها عزازين بحال ولادها بحال الام ديالها بحال اختها، المهم شي حاجه هيدا. اما الطرز ديال اللي تخدموه بالثمن ناقص من احسن لا استغنوا عليه، خدموا التنبات احسن. علاش؟ حيت التنبات فيه فلوس وفي نفس الوقت ما فيه شي واحد التماره اللي كبيره بحال الطرز. بالحق هذه الطريقه اللي جبت لكم اليوم راه هي سهله ماشي صعيبه، وحتى الطرز الرباطي ديال اليد راه ساهل ماشي صعيب بزاف. بالحق في نفس الوقت راه تا هو فيه شويش ديال اليد. اللي كيدي الوقت بزاف هما داك الدويدات داك العشيواش التركي، بعض الانواع ديال الطرز فيهم اليد بزاف وما فيهمش الربح تقريبا كبير بزاف. مثلا جلابه ب 400 درهم اولا 500 درهم اولا 250 300 درهم وكتجبر كضرب فيها تقريبا سيمانه.
لذلك ما حتى شي بالحق التنبات تقدروا تخدموه في نهارو والثمن فيه. وحاجة أخرى اللي بغيت نقول لكم، حتى بالنسبة للطرز بالتنبات تا هو ما كيديش اليد بزاف، بحال اللي شاركت معكم دابا. كيف كتشوفوني دابا حاليا جبرتوني راه قطعت الخيط، ودابا هاد الطريقة كيفاش قطعتو نتوما شفتوها، ودابا الطريقة باش نخدم عاوتاني نكمل داك التكميلة ديال التقويسة. كيف قلت لكم داك الدورة اللي لداخل دائما كندحس فيها واخرى كنتسع فيها شويش. وحتى وإذا مثلا شي وحده بغات تخدم هاد الخديمه هادي وبقى لها الفراغ، شنو غتعمل في هاد الحاله؟ غتخدم تكمل الدوره ديالها كامله وغترجع في داك الفراغ، وغتبقى تخدمو بوحده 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 حتى ما يبقى لا شي الفراغ مره. علاش قلت لكم هاد الهضره هادي؟ حيتاش المبتدئين ضروري ما كيعملوا بزاف ديال الاغلاط، واي واحد ما معصومش من الخطا ياك. لذلك خصكم دائما تصلحوا الخطا ديالكم، ودائما تكونوا راضيين على الخدمه ديالكم كيف ما خدمتوها. ودائما شوف راسك قل مزيان انا خدمتها مزيونه كيف ما كانت، احسن من اللي ما كنتي كنعرف نخدم حتى حاجه. ومع المده ان شاء الله نبدا نعرف ونعمل داكشي متقون ومزيون. يعني شجع راسك، ما تستناش من شي واحد يشجعك. بهذه الطريقة كل نهار غتبقى تتعلم شي حاجة جديدة، ودائما ما تيأسش بالمرة. وبحال اللي كنقول لكم دائما راه كل شي سهل قد ما نتينا سهلتيه على راسك، وكل شي صعيب واذا صعبتيه نتينا على راسك. ودابا من بعد ما كملنا هاد التقويسة كاملة كيف كتلاحظوا من حيدناها، بالنسبه لهذا الخيط كيف كتلاحظوا فيه جوج دلوينات، فيه شي تقريبا شي 3 دلوينات، هو جاهده وجاني مزيون عجبني وديته. انا قلت لكم وقيله كنظن 4 دراهم، واذا كنت بقيت مفكره مزيان. صافي دابا كنضرب هاد الحاشيات هادو باش نكمل تقويسه اخرى. بالحق انا خدمت معكم غير هادي صافي، مهم باش فهموها، حيت اذا عملت لكم هادو كاملين راه غيدي لنا واحد الوقت طويل. وها كيفاش كنقطع انا الخيط، كنرجع هنايا باش كيبقى لي تحت الثوب كتبقى لي خدمه مفينيه ومعوضه. ودابا غنشوفوا غنخدموا شي حاجه. اول حاجه غنخدموا لي ستراس، غنعملوها في الدوره كيف كتلاحظوا. ونزيدكم واحد الحاجه اخرى، انا كتعرفوني ما كنخبي عليكم حتى حاجه، كيعجبني نقول لكم الصراحه وشنو كاين. بالنسبه لهاد لي ستراس اولا بالنسبه للجوهر مهرس اولا الجوهر مكور اللي كيكون فوق الطرز، عرفوا اذا كان عندك شي نقطه ديال الرتوش، شي حاجه مثلا شي وحده جات معوجه على وحده اخرى، اولا شي حاجه ماشي هي هذيك تما. حيتاش كيف كتعرفوا الطرز والرشيم خص تكون راشمه مزيان باش تجيب طرزه معوطه. بالحق اذا كانت عندك معوجه شويش دائما عملوا هاد لي ستراس اولا جوهر مكور صغيور اولا جوهر مهرس صغيور، عملوه في الحاشيه ديال الطرزه. شنو كيرجع ديك الساعه؟ كترجع لك الطرزه معوطه ما نقصت حتى شي حاجه وكتجي مزيونه احسن من ملي كتعمل الطرز بوحديتو. اي عيب صغيور كيبدا يبان. ودابا من بعد ما ندوروا هاد لي ستراس في هاد الدورات كاملين، غنتقلوا باش نشوفوا شنو غنخدموا في الوسط. كنشوفوش من حجيره اللي تجينا هنايا. طبيعه الحال كل واحد يعمل الاختيار ديالو، شنو ما كان عندك، واش الوريده اولا شي حجيره مربعه اولا شي وريده كبيبره على حسب اللي بغيتو. بالحق انا قلت غنكتفي بالدميعات هادو هما اللي غنخدمهم هنايا في هاد الوسط هذا. وبالنسبه لي ستراس هاد الطايه الصغيره هي اللي خدمت بها هاد الحاشيات. وكيف قلت لكم نقدروا نخليو الطرزه بلا لي ستراس، ما كاين حتى شي مشكل. غير انا قلت لكم ها شنو اللي كيكون بعد النوبات اذا كانت جاتك معوجه اولا ناقصه شي حاجه اولا شي دواره ماشي بحال الاخرى ولا شي حاجه، من احسن دائما ندوروا يا المهرس يا بعد اولا لي ستراس اولا اي حاجه باش كتغطيو العيوب. بالنسبه لهاد العيوب اللي قلت لكم هادو كنا كنعملوهم شحال هادي مثلا من مثلا كندفع شي بياسه، يا ما دفعت بياسات وكيجيني الطرزه معوجه اولا
ماشي معوطة، يا طرز ماكينة يا طرز اليد، حيتاش نتوما كتعرفوا ملي كيكون الشغل عليك بزاف ونتينا خياطة راه ضروري كتدفع لهذا ولهذا ولهذا. وكاينين الناس اللي كيجيو عندك يكونوا ماشي معلمين بزاف، وبطبيعة الحال ملي كتجيب لك شي وحدة طرزة راه ما يمكنش ما تخلصهاش فيها، خصك تخلصها، وفي نفس الوقت كتجي صعيبة أولا ما كيكونش الوقت باش تفتق نتينا داك الطرزة كاملة وتعاود وحدة أخرى. لذلك دائما كنطراسيوهم بالحجيرات، يا المهرس يا المكوار يا ليستراس. وبطبيعة الحال مولاة ما كتدي ما كتجيب، حيت كتجي زواقة مزيونة وما كيجيش فيها العيب ولا شي مشكل ولا حتى شي حاجة، وفي نفس الوقت كتجي عاطية المنظر أكتر. ودابا نخليكم مع الطريقة ديال التكمل ديال الخديمة. راه هو الفيديو كنظن أنه شارح راسو ومفهوم، وكنتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو ديال اليوم، ونكون خفيفة وظريفة على قلوبكم. وكنشكركم بزاف على التعاليق ديالكم اللي هي مزيونة وكتفرحوني بها دائما، ولهلا يخطيكم عليا. وبالنسبة لأي وحدة نبغيها تكون دايما قوية ودايما شجيعة ومتحمسة، وحتى شي حاجة ما تحطمها في الحياة. أي وحدة خصها تعمل شي مشروع أولا خصها تبدا في شي حاجة، ابدا وما تخافش، توكل على الله وما تخافش. أي حاجة في هاد الدنيا خصها تحدي، خصها الإصرار، وخصك باش تقدر تنجح، باش تقدر تنجح وتوصل بزاف د الحاجات. وما كاينش شي حاجة اللي هي ساهلة، مثلا فتح وصافي بيع وهانتينا خدامة ومزيانة ديريكت. قليل أغلبية كتكون شويش صعوبات غير في الأول، بالحق مع الصبر بطبيعة الحال كيكون كلشي ساهل، ومع التفاؤل والفرح والنشاط، وخصوصا إذا كنتي كتبغي واحد الحاجة اللي نتينا كتعملها بطبيعة الحال تكون دايما مزيانة. وشكرا مرة أخرى، وباي باي، مع السلامة إلى فيديو جديد إن شاء الله.